بابا بابا اش كدير؟ ناكل في الرفيسه. حطيت تنصلة بوحدوها. مزيانة الرفيسة في الصحن كوبي. عاد ما بقات فيها حتى حاجة. الفخار الثاني. الدجاج البلدي ولا ب500، الله ما البلدي. قلت لك الرومي ولا ب500، الله ما البلدي. فيه المساخن ديال بوعزة العطار، كاينه الحلبة ديال الشاويه، السمن الحيل داك الحمر الحار، الحلبة ديك الكحله، امي هادي البير وزيت العود. كوبي. القصرية ضربتها رعدة، الفروج بلدي بقاو فيها الضلوع. هاجر السويلة مليحة ولا لا؟ ديال الدكالة. التسويلة المليح، ياكل المليحة اللي مولفولي باه. الصهد هذا واحد خاصو يتغدى في ماكلة خفيفة فيها المساخن والحلبة وزيت العود والثومة والعطرية ديال بوعزة العطار والدقيقة ديال الشعير باش معجونة هادي بالورقة كوبي. السيمانة الأخرى تاني الرفسو.